السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله ومسهلا وحياكم الله بفيديو جديد. معنا عبد الغفيص، واليوم مراجعة واستعراض شاشة LG الجديدة الأوليد الإيفو الجي 1. في هذا الفيديو بقدم لك ايش المزايا الجديدة اللي توفرت في هذه النسخة اللي هي نسخة 2021، هل تفرق عن الجي اكس مثلا او اصدارات ال 2020. كذلك بقدم لك اهم المزايا في هذا الاصدار ونلقي نظرة سريعة عليها. يمكن كثير منكم شاف فيديو مراجعتي لنسخة 2020 وهنا أتكلم عن الأوليد الجي إكس، واللي فعلا كانت ولا زالت من أفضل التلفزيونات اللي استخدمتها. والجميل إنه لما جبت الجي 1 ركبت بنفس مكان الجي إكس، فهي بنفس الأبعاد تماما ونفس الفكرة والتصميم، حتى القاعدة اللي تثبت على الجدار هي نفسها، ما احتجت إنه أركبها من جديد، فشلنا القديم وركبنا اللي هو الجي 1 الأوليد الإيفو نسخة 2021. فلو بتكلم عن التصميم فيه نفس الجي إكس بتصميم جميل وبأسلوب الجاليري او المعرض الفني، واللي كانك معلق لوحه فنيه على الجدار، خاصه مع المناظر اللي بالفريمات اللي ممكن تعرضها على التلفزيون في اوقات انت ما تستخدم هذا التلفزيون. فهذه من تجربه لمده سنه كامله مع الاصدار السابق كانت شيء جميل جدا. ولاحظت في استفسارات عن تحريك التلفزيون وهل هو سهل او في صعوبه، وهنا ابدا الموضوع سهل جدا. فلو تبي تشبك سلاك، تغير مكان المنفذ، الحركه جدا سهله والتحكم بسيط، وشخص واحد ممكن انه يقدر يسويها بكل سهولة. طيب وش الفرق أجل بين الجي 1 إصدار 2021 والجي إكس إصدار العام الماضي 2020؟ والمزايا أو الفروقات اللي بتكلم عنها الآن هي بتحدد هل أنت تشوف إنه يستاهل إنك ترقي أو ما ترقي، أو تاخذ إصدار 2021 أو تقول آخذ إصدار 2020 ويكون طايح بالسعر شوي. أولا الشيء اللي بتلاحظه من الكرتون حتى قبل ما تشغل التلفزيون هو الجيل الرابع من المعالج. فعندك الآن معالج ألفا 9 الجيل الرابع اللي بيقدم لك أداء أفضل، كذلك الذكاء الاصطناعي فيه صار أفضل، ومعالجة الصور بتكون أسرع وأفضل من قبل. طبعا بس تشغل التلفزيون بتشوف أهم وأوضح فرق، وهي الواجهة تغيرت، صارت واجهة جميلة جدا وصارت شاشة كاملة، وتقدم لك اقتراحات حسب الذكاء الاصطناعي. بعد فترة يقترح لك حسب مشاهداتك مثلا إيش البرامج اللي تناسبك، وهنا لازم تكون مسجل بحساب LG حتى تستفيد من ميزة الاقتراحات. واللغة العربية أكيد مدعومة بالواجهة الجديدة سواء بالإعدادات أو حتى بالتطبيقات الرئيسية. لو نتكلم عن الصوت فصار في أيضا تحسين من ناحية الذكاء الاصطناعي للصوت، صار أفضل وبقدم لك صوت محيطي حتى 5.1.2 تقريبا، صوت محيطي افتراضي، لكن مستوى الصوت أيضا صار أفضل من أول، أو خلينا نقول أنه صار أعلى من الإصدار السابق. كذلك حبيت ميزة جديدة وهي موازنة الصوت. فلو أنت تتابع مسلسل أو فاتح مقطع على اليوتيوب أو برنامج في التلفزيون وجت الإعلانات غالبا بيكون صوتها عالي عن صوت البرنامج السابق، وهنا في ميزة جديدة من الجيل الصوت باستخدام الذكاء الاصطناعي بتسوي موازنة لمستوى الصوت حتى ما تفجعك بصوت عالي، فتقدم لك تقريبا مستوى صوت متقارب. فوانت تشاهد انتقل إلى برنامج ثاني، غيرت القناة، رحت الفيديو ثاني، غالبا بيعطيك نفس مستوى الصوت. ولو نتكلم من ناحية الصورة والألوان والتقنيات، في أول شيء صار عندك البانل الجديد، يعني نفس اللوحة للتلفزيون تغيرت في هذا الإصدار وصارت بإصدار جديد باسم الأوليد إيفو. فاللوحة الجديدة الأوليد إيفو بتقدم لك سطوع أفضل، وكذلك الوضوح في الصور بيكون أقوى، كذلك التفاصيل واقعية أكثر. وهنا للتأكيد إن البانل الجديد بيكون في الجي 1 فقط، فعندك السي 1 أو الA 1 وكذلك الزد 1 كلها بلوحة الأوليد السابقة. طبعا السطوع في هذا الإصدار بيكون أفضل من السابق 20% تقريبا. أيضا اللون الأبيض بيكون أفضل من السابق. أيضا عندك ميزة الجيم اوبتمايزر، هذه بتفيدك لما تشبك البلاي ستيشن 5 أو البي سي أو كذلك الإكس بوكس أو أي جهاز ألعاب عندك، بيتعرف على الإعدادات الخاصة فيه ويعطيك تحكم كامل بالخيارات. هنا بتتغير حسب الجهاز اللي أنت شابكه والتقنيات اللي يدعمها. فمثلا لما تشبك البلاي ستيشن بيعطيك الإعدادات الخاصة بالبلاي ستيشن، تشبك البي سي بيعطيك برضه الإعدادات اللي يدعمها، وتختار مثلا شغل لي هذا، طف الخيار الثاني، اعرض لي عدد الفريمات، علي اللون الأبيض، شغل الفي ار ار، كل شيء بيكون متاح لك كجيمر من خلال هذه الميزة. طيب خلني أتكلم هنا عن شيء رهيب تغير وهو الريموت كنترول. ولو تذكر في الفيديوهات السابقة شخصيا ما كان معجبني ريموت LG وطريقة التحكم فيه، لكن هالسنة أول ما شفت الريموت انبسطت إنه صار بشكل جديد. تصميم الريموت تغير، خاصة المسكة صارت مريحة أكثر، وطريقة الأزرار الجديدة كلها أشوفها تحسينات ممتازة على الريموت. لكن نجي للميزة الرهيبة هنا. لو لاحظت معي في شعار ال NFC على الريموت، واللي هي بتسمح لي مع أي هاتف أندرويد إني أسوي بث للمحتوى، أستعرض الملفات والصور
الصور أو ميرور سكرين إذا جهازي مدعوم. كذلك تقدر من خلالها تنقل صوت التلفزيون مباشرة على الجوال من خلال الريموت. فمثلا قاعد تتابع مسلسل، تتابع أي حاجة على التلفزيون، أقدر أني أسمع الصوت على الجوال بدل سماعات التلفزيون. طبعا نعرف أنه تلفزيونات الجي تدعم الاير بلاي 2 واللي بتسمح لك تسوي بث كامل للأجهزة أبل، لكن لو أنت مستخدم أندرويد أو عندك أجهزة أندرويد ما تقدر يعني بالإصدارات السابقة إلا بشكل محدود أو توصل جهاز منفصل. لكن الآن مع الريموت والNFC صار برضه أجهزة الأندرويد مدعومة بشكل أفضل. هذه تقريبا أهم المزايا الجديدة اللي شفتها في الجي 1 مقارنة بالجي اكس للعام الماضي. لكن خليني أذكر لك بشكل سريع إيش المزايا الموجودة في الجي 1 واللي تقريبا شفناها من قبل واللي بتخدم كل فئات المستخدمين. فلو أنت شخص مهتم بالسينما والأفلام فعندك وضع المخرج اللي بيعطيك نفس الألوان الموجودة من نفس منتج الفيلم. كذلك التقنية الرهيبة الدولبي فيجن IQ، وهنا فكرتها أنه كل إطار له إعداد خاص من ناحية الظل، السطوع، التباين والألوان، ويعتمد أيضا على الضوء المحيطي في الغرفة. فمو أنه بس مثلا قاعد يعطيك إعدادات للفيديو كامل، لا، كل فريم باي فريم بيعطيها إعدادات. أيضا عندك الدولبي أتموس للصوت واللي بيعطيك صوت ثلاثي الأبعاد. في كل هذه المزايا مدعومة في الجي 1. أيضا لو أنت شخص مهتم بالألعاب فعندك الVRR أو دعم الVRR اللي بيقلل التقطيع الموجود بالصور. أيضا الجي سينك لو كان جهازك فيه كرت شاشة من انفيديا، ودعم الفري سينك أيضا لو جهازك معالج الجرافيكس اللي فيه من AMD. أيضا الانبوت لاج ووقت الاستجابة في الأوليد اللي هو 1 ملي سكند تقريبا. فكل هالمزايا بتقدم لك تجربة لعب ممتازة. أيضا ما ننسى أنه جميع منافذ ال HDMI 2.1 فهذه برضو بتعطيك دعم للأجهزة الجديدة. كذلك الشخص اللي يهمه التصميم أكيد الشكل الجمالي هنا واللي تكلمت عنه بداية الفيديو، شايف كيف ما شاء الله كأنه قطعة فنية معلقة على الجدار. برضو محبي الرياضة عندكم منبه الرياضة، وهي الميزة اللي بتعطيك تنبيهات لو في مباراة لفريقك، وكذلك تعرض لك النتائج والمباريات القادمة. عندك الدوري الأوروبي مدعوم، كذلك الإنجليزي والأسباني وغيرها من الدوريات. وبرضو في بالتلفزيون وضع الكورة اللي بيوضح لك الصورة بشكل أفضل لما تشاهد المباريات. أخيرا تلفزيون الجي أوليد إيفو الجي 1 متوفر بسعر 12,000 ريال ما يعادل 3,200 دولار تقريبا. ولو اشتريته من متجر الجي الإلكتروني بتحصل على سنة ضمان إضافية، يعني الضمان بيكون 3 سنوات بدل 2. وهذه ميزة مهمة لأنه وصلتني استفسارات وأسئلة عن مشكلة الاحتراق أو تطبيع الأوليد، فخليني أجاوب عليها بشكل سريع. شخصيا ما واجهتها. نعم المشكلة موجودة وما في شاشة أوليد ما تطبع، لكن المشكلة حسب ما أعرف أنه تم حلها بنسبة 80% تقريبا من الC8 وطالع. وصار في عندك برضو ميزة تحديث البكسلات بشكل دوري قاعد يسويها التلفزيون. برضو لما تطفي التلفزيون من خلال الريموت يسوي لك هذه الميزة عشان تحل المشكلة. طبعا شخصيا جربت الC9 ولا زال التلفزيون شغال موجود يعني من 2 ما واجهت الحمد لله هذه المشكلة. برضو الجي اكس صار لها سنة والحمد لله ما عانيت من هذه المشكلة. لكن لو صادفتك مشكلة الاحتراق، مشكلة التطبيع، بكل بساطة ممكن انك ترجع للضمان، ولذلك اقول لك فرصة انك تاخذها من المتجر حتى تحصل على سنة إضافية، وإن شاء الله أنك ما تحتاجها أبدا. فهذا باختصار كان استعراضي التلفزيون أو شاشة الجي الأوليد إيفو الجي 1. حبيت أني أوضح أهم الفروقات بينها وبين الإصدار السابق، لأنه شفت في أسئلة كثيرة كانت تقول هل يستاهل أني أخذ الجي 1 أو أني أخذ إصدار 2020. ذكرت لك الفروقات. إذا كانت تهمك ممكن تأخذ الجي 1، لو ما تهمك بشكل كبير ممكن تأخذ الجي إكس وتوفر فرق المبلغ، تشتري لك مثلا مسرح منزلي أو أي إكسسوارات إضافية. كالعادة شاركنا رأيك بالتعليقات واذكروا لي تجاربك سواء مع هذا الموديل أو أي موديلات سابقة، اذكرها بالتعليقات ولا تنسى الاشتراك واللايك، وأشوفكم في فيديو جاي والسلام عليكم.